يا علي يا علي يا علي، ده انا قلت لك حريم لا حريم لا. اسمع كلامي يا علي، ما تأمنش الحرمة في الدنيا دي كلها غير امك، ولو ابوك طلقها ما تأمن لهاش يا علي. عشنا وشفنا بشر ببلاش، عشنا وياريتنا ما شفناش، اللي مت علشان يقول كلمة حق وحق ما فاش.